السلام عليكم وليدات، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نشوفوا الدرس الاول في الدورة الثانية بالنسبة للوليدات ديال السابعة première AC. اول حاجة كتقراو هي la géologie. Donc في الدورة الاولى قريتو la biologie، يعني هي sciences de la vie، يعني علوم الحياه، ودابا غتقراو العلوم اللي عندها علاقة بالارض. Donc الا بغينا نعرفوا التعريف ديال la géologie، la géologie هي واحد la science de la terre. La science de la terre يعني هي العلوم اللي عندها علاقة بالارض. Donc شنو normalement، شنو l'objet ديال هاد l'étude هادي؟ شنو الهدف ديال هاد الدراسة ديال sciences de la terre؟ باش نحددوا المكونات ديال الارض، ديال الكره الارضية ديالنا، بحال par exemple les roches، هما الصخور اللي كنلقاو من تحت الارض. وشنو اخر؟ Et aussi les transformations que la Terre subit actuellement ou bien qu'elle subit dans le passé، يعني التغيرات ولا التحولات. كندرسو حتى ديك التحولات اللي دارتهم الارض شحال هادي ولا اللي غديرهم حاليا من هنا للقدام. Donc la sortie، اول حاجة فاش كنهضروا على la géologie، pardon، donc فاش كنهضروا على la géologie كنهضروا على واحد la sortie géologique. شنو هي la sortie géologique؟ هي خرجه جيولوجيه. الخرجه الجيولوجيه هي واحد l'occasion باش نكتشفوا بها العلوم ديال الارض. La sortie géologique est une sortie sur le terrain، كتكون عندنا في ال terrain bien sûr. باش نديرو هاد la sortie ديال la géologie، باش نديرو هاد الخرجه الجيولوجيه، كيخصنا quoi؟ كيخصنا واحد les matériels. هاد les matériels كيخصنا اول حاجة كيخصنا la carte topographique، الخريطة الطوبوغرافيه ديال داك المكان، باش تيكون مرسوم فيها les reliefs و les montagnes ديالنا، كيكون فيها السهول والهضاب ديالنا باش نعرفوا راسنا فين غاديين. كيخصنا la loupe، يعني المكبر، باش نشوفوا داكشي détaillé اللي كاين عندي في ال terrain. كيخصني le marteau de géologue. Le marteau هو هذا، ها هو ici، هذاك الفاس ديال الجيولوج، ماشي ديال الفلاح، ديال le géologue، ديال الجيولوجي. شنو الدور ديال هاد le marteau؟ كيهرس به الحجر اللي غنكتشفو. كيخصنا la boussole، اللي هي البوصله، باش نعرفو راسنا اين اتجاه حنا، واش الشمال ولا الجنوب ولا الغرب ولا الشرق. كيخصنا bien sûr واحد l'appareil photo باش ناخدو التصويرات لداك المنظر اللي عندي ديال les échantillons اللي عندنا. Voilà، هادي la carte topographique. خصنا carnet bien sûr حتى هو باش نسجلو فيه les notes ديالنا et cetera. دابا شنو خصنا نعرفو؟ شنو هو التعريف ديال la carte topographique؟ La carte topographique هي واحد représentation à l'échelle réduite d'un relief sur un plan. التعريف هذا، الله يرضي عليكم، خاصو يتحفظ. هي واحد ال représentation، يعني واحد ال représentation كتكون عندنا مثلا داكشي اللي غادي نشوفوه ديال واحد الجبل ولا ديال واحد البلاص، سهول ولا هضاب ديال واحد المكان، مرسوم في واحد الورقة اللي كتسمى هذيك la carte topographique. كيكونوا فيها، il fournit des informations، كيكونوا فيها واحد المعلومات دقيقين على هذاك المكان اللي حنا فيه، على النباتات اللي فيه، la végétation et la réalisation humaine، يعني على داكشي اللي كيكون فيه. Voilà، كيكون داكشي مكتوب exact في la carte. Bien sûr la carte فيها مجموعة ديال العناصر اللي خصكم تعرفوهم. كيخصنا ضروري l'orientation، يعني نعرفوا الاتجاه ديالنا، كنعرفوه بالبوصله. خصني واحد le titre، خصني واحد العنوان لهاد البلاصه. خصني quoi d'autre؟ Légende، خصني المفتاح، خصني المصدر aussi، وخصني l'échelle. هاد l'échelle c'est très important. L'échelle ديال واحد la carte هو واحد le rapport كيتحسب، le rapport d sur grand petit d sur grand D entre la distance réduite mesurée. sur la carte هي d صغيرة et la distance réelle correspondante sur le terrain اللي هي d كبيرة. Elle est exprimée d'une fraction E اللي هو échelle égale 1 sur x. هاد x كيفاش كنحسبوها؟ هي هاد d صغيرة على d كبيرة، معناتها هاد d كبيرة هي المسافة اللي كتكون عندنا مختصرة. هي دابا مثلا جبل كبير، ميمكنش حنا الجبل كامل نعبرو، يعني كنعطيوه واحد l'échelle. Donc باش نحطوه في la carte كنعطيوه واحد الرقم، واحد واحد المسافة ديالو. هذيك المسافة كتسمى d صغيرة اللي غادي نرسم في la carte اللي كتكون عندي في la carte topographique، في الخريطة الطوبوغرافية. و d كبيرة هي المسافة الحقيقية ديال داك الجبل مثلا. واضح؟ نعقلو عليها، راه c'est très important. Donc ندوزو voilà، l'échelle هي la distance ديال la carte على la distance ديال terrain. مثال: واحد la carte l'échelle ديالها هو 1/10,000، واحد هي 1 سنتيم اللي عندي في la carte كيشكل ليا 10,000 سنتيم ولا 100 متر اللي كاينه في ال terrain. واضح؟ هكا كنرسمو la carte topographique، هكا كنرسمو l'échelle ديالنا، المقياس ديالنا. عندي الحاجة الثانية اللي كتكون منها la carte topographique هي la courbe de niveau. هما هادوك الخطوط اللي كيربطوا ليا واحد الارتفاع ديال واحد البلاصه. Voilà، ها هي واحد التصويره هنايا، تشوفوها مزيان. دابا هذا هو ال montagne ديالنا، هذا هو الجبل ديالنا. هاد الجبل عبارة عن مرتفعات، كيكون عندك من la base jusqu'à sommet، حتى القمة. كل بلاصة هنايا عندها واحد العبار، هذاك العبار هو اللي كنرسمو. هذه هي la carte، هذه هي la carte ديالي. كل مجموعة النقاط كيتسماو des reliefs اللي كنحطوهم في la carte. هادو كيتسماو des courbes de niveau، عقلوا عليهم. قالك كاينين trois ديال الانواع ديال les courbes de niveau. كاين courbe de niveau normale et les courbes de niveau maîtresse. الاساسية هما هادو، كيكونوا بواحد الخط عريض عندي في الخريطه. هما هادو اللي كتشوفوا، هادو les courbes de niveau maîtresse، كيكون مكتوب فيهم شحال الارتفاع، تيكونوا بخط عريض واضح. وكيكونوا عندو هادو اللي بخط رقيق، كيتسماو les courbes de niveau normales، العاديين. وهادو اللي كيكونوا متقطعين عندهم سميه ديال courbe de niveau intercalaire. واضح؟ هادو les trois courbes de niveau حنا شرحناهم déjà. On passe l'élément الثالث ديال la carte topographique. الخريطة الطوبوغرافيه قلنا كتكون من les courbes de niveau، هما هادو. Voilà، هذا اللي كيبان لكم هاد بخط عريض كيتسمى maîtresse، وهذا normale، intercalaire قلنا هما اللي كيكونوا متقطعين. كاينه حاجة اللي خصكم تعقلوا عليها وتعرفوها، هي le point coté. Point coté هي ديك النقطة اللي كتكون عندي اللي كتمثل ليا المرتفع ديال الجبل، هي هادي، هاد ال point هادي هي هاد ال point. هادو كيتسماو le point coté. Il indique l'altitude précise d'un relief par rapport au niveau de la mer. كتحدد ليا الارتفاع بالضبط ديال les reliefs ديالنا مقارنة مع niveau ديال البحر. ندوزو l'élément اخر، l'équidistance. L'équidistance هي la différence d'altitude qui sépare deux courbes de niveau. Sa valeur est selon la carte de 5. 10 ou 20 mètres pour les courbes de niveau normal et 25, 50 ou 100 pour les courbes de niveau maîtresse. L'équidistance انا نشرح كيفاش كنقدو نحسبوهم. نرجعو لل partie الاولى. Voilà، دابا هادو قلنا دابا هذا هو ال courbe de niveau اللي فيه 200، اللي فيه 200، هو ال courbe de niveau maîtresse، وهذا normal. دابا هنا كاين عندي 200، يعني 200 centimes. هاد 200، الا كانت هادي 200 غادي تكون 100، حيتاش هنا راه غاديين وكنطلعو. بدينا الحساب من هاد ال point هادي وغاديين وطالعين. هادي 200، هادي غتكون 150، وانت غادي. Donc الا درنا هادي ناقص هادي كيعطيني واحد ال valeur، كتعطيني واحد القيمه. هذيك القيمه كتسمى l'équidistance. ندوزو للعنصر ديال l'écartement. L'écartement هي واحد المسافة، c'est la distance horizontale qui sépare deux courbes de niveau. Voilà، ها هما عندي هنايا مثلا هاد ال point D مع ال point C كتسمى هاد، الا بغينا نعبرو هاد ال partie هادي كتسمى هادي l'écartement، و A مع B حتى هي عاوتاني كتسمى écartement، يعني في هاد ال côté هذا مع هاد ال côté هذا، هذا c'est l'écartement. La carte topographique ولا ال profil topographique. دابا حنا ديما كنهضروا على الخريطه الطوبوغرافيه، donc اخر حاجه هو كيفاش كنرسم. انا خصني نتوما المطلوب منكم في الامتحان ولا اللي خصكم تعقلوا عليه وتعرفوا تخدموه هما ترسموا le profil topographique. ال profil topographique هو واحد ال courbe correspondante à l'intersection entre la surface terrestre et un plan vertical، يعني داكشي اللي كنشوفو في الخريطة الطوبوغرافية كنحاولو كنرسموه. داكشي bien sûr ما كيتصبش بطريقة عشوائية، كاين مجموعة ديال المراحل. غادي نخليوهم حتى الحصة الجاية ان شاء الله ونوريكم كيفاش ترسموا ال profil topographique. ما تنساوش تبارطاجيو la vidéo مع صحابكم اللي باغيهم حتى هما يفهموا. Et voilà، merci merci.